Bonjour, bonjour tout le monde. Dans cette vidéo, Inch'Allah, غادي نهضروا على le moment d'une force كيفاش نحسبوا العزم ديال القوة. بزاف تاع الناس لقاو مشاكل باش يحسبوا هذا. غادي نبداو. Le moment ديال force, le moment d'une force par rapport à un axe de rotation, هكا باش تقرا le moment d'une force par rapport à un axe de rotation est égal plus ou moins F fois T. Plus ou moins si تعتمدنا على le sens واش إلا كان le sens de mouvement تختارو بطريقة اعتباطية يعني تختارو مي خاصني نحترمو. Et D, c'est la plus courte distance entre la ligne d'action de la force et l'axe de rotation. كاين هاد l'exemple هذا غادي نحاولو نديرو فيه لي مومون. قبل ما نديرو لي مومون اللي تعلمو نحسبو لي مومون هنايا غادي نديرو لو بيلون دي فورس. نشرح لكم هاد التمرين هذا كيفاش. عندي واحد النتيجة اللي هي OA. Elle fait une rotation autour d'un axe horizontal. L'axe de rotation تضرب داير من هنايا وهذا دلتا. ياك؟ الوغ وهنايا كاين واحد لو فيل ميتاليك. فيل خيط وصافي وعندها وهاد النتيجة هادي الطول ديالها او ا اللي هو 1.2 متر ولا ماس ديالها 2 كيلوغرام. Alors, si on veut faire le bilan des forces, باش ما نديروش الوقت كاين لو بوا واش اخر وكاين la tension de fil وكاين la réaction de l'axe de rotation. هاد la réaction de l'axe de rotation تقول لي استاذ كيفاش la réaction؟ تخيل معايا ان هاد l'axe هذا ما كاينش اش بيبقى النتيجة؟ غادي تطيح. الوغ بحال ما نقولو حنا réaction de plomb هي هاديك réaction de l'axe de rotation. D'abord, cette barre homogène, alors les caractéristiques du poids, c'est point d'application qui se trouve au centre. Point d'application se trouve au centre P. C'est ça P. Alors maintenant, le moment de P, l'asme de P, le moment de la force P par rapport à l'axe de rotation est égal plus ou moins la gauche ديالها plus ولا ندير moins. اللي غادي ندير غادي نختار اعتباطيا غادي نختار انا لو سونس دو موفمون هو هذا وخاصني نحترمو ابخي. دابا بي هذا هو لاكس دو روتاسيون ياك. دابا الا درت انا لا فورس هاد جي دونك لا بار tourne dans le sens positif. غادي ندير plus fois F l'intensité mais pas F mais P l'intensité de la force fois D. D هي اش كي قلنا دي هي أصغر مسافة بين خط تير القوة ومحور الدوران. ها هي شي كتبنا هنايا. دوكا اش ندير؟ تندير هنايا واحد البرولونجمون لهاد سميتو ندير واحد البرولونجمون على لين داكسيون. أصغر مسافة ما بين لين داكسيون و لاكس روتاسيون هي فاش تكون دي عمودية على لين داكسيون. هي هادي بي دي إذا قلبنا عليها نسميها دي واحد. دابا لا كيسيون هو كيفاش أنا نحسب هاد دي واحد. هنا فين كاين المشكل كنديرو الحساب المثلثي كيسابي تريغونوميتري. هنا عندي ألفا هنا اش عندي ألفا عندي بي سور دو موان ألفا عندي ألفا تتساوي 30 ألفا تتساوي 30 دغري. يعني شحال بتكون؟ بيكون لنا 70 حيت هذا قائم الزاوية ياك. يعني هنا بتولي 70 دغري. الحساب المثلثي اش تيقول لك؟ كاين الحساب المثلثي إلا قرينا في 3 اني au collège يعني كاين كاين سينوس وكاين طونجون وكاين كوس. ولكن هنا تيقولك واش غادي نستعمل السينوس ولا غادي نستعمل الكوس ولا غادي نستعمل الطونجونت. تخيل معايا انا هذا على مثلث قائم الزاويه شتيه ياك. وهاد الدلع هذا اللي بنحسب هنايا محايد لهاد الزاويه هادي محايد ولا تجاسون يعني محايد à l'opposé, l'hypoténuse
الوتر. الوغ في هاد الحالة عندي اشنو عندي انا؟ ندير انايا كوس ديال 70 اش يساوي ليا؟ محايد هو عندي ان، والوتر هو او ا سور دو، او ا سور دو. اش بغيت انا؟ دي ان. الوغ دي ان égal او ا sur 2 fois cos ديال 70 دغري. صافي غادي نجي نكتبها هنايا تساوي ليا ولا طونسيتي بي هي ام فوا جي، ام فوا جي فوا او ا sur 2 fois cos 70. غندير ابليكاسيون نيميريك وتنحسب ام هي 1.2 هي 2 غرام باردون، و جي هي 10 نيوتن بار كيلوغرام، و ال سور 2 غادي نقسمها على 2.6، و كوس 70 غادي نديرها بكالكالكيس. هذا بغويا. نمشي دابا واحد لا فورس اخرى اللي هي اش تي، لا فورس ابليكي بار لو فيل تي. يلا غادي نديرو نفس الطرافاي تاع قبيله. غادي ندير البرولونجمون ديال لين داكسيون ديال تي، ندير الامتداد. اصغر مسافه ما بين هاد خط التاثير ديال القوه ومحور الدوران هي هاد لا ديستونس بي، ما بين او حتى بي. هاد المره ما غادي ندير لا كوس لا سينوس لا والو، سهله عليا القضيه. يلا باش نجي نحسبوها. لو مومون ديال t par rapport à un axe de rotation est égal à هو كاين مشكل في لو سونس واش غادي يكون بلوس ولا موان. يلا دابا هذا هو لاكس دو روتاسيون ياك، هاد لا فورس ابليكي لهاد الجهه هادي، دونك غادي il va tourner dans le sens opposé، يعني غادي يكون في الحركه معاكسه. ماشي غير غادي ندير موان كيتكون انا تحترم واحد لو سين واحد لو سونس تنحط واحد المنحه وخاصني نحترمو. بقى ليا لا طونسيتي تي فوا لا ديستونس اللي هي او فوا او بي تيغال موان تي فوا ال سور 4. ونعوض في هاد الحالة هادي ما عنديش لا طونسيتي تي، ولكن نقدر نحسبها إلا درت لا تيوريم دي مومون، وكان غادي نقدر نحسبها ماشي في هاد الفيديو هذا، مي في فيديو ان شاء الله اخر ندير لا تيوريم دي مومون. بقى لنا le moment de R. Le moment de R. Alors, le moment de R, de la force à dit, le point à dit. La ligne d'action de cette force et l'axe de rotation égale à 0. Alors, le moment de R égale à 0. Parce que, car sa ligne d'action coupe l'axe rotation. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله.